السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم مع فيديو جديد وشرح جديد إن شاء الله. النهاردة أنا هفرجكم على لابتوب لينوفو. الجهاز دوت جاي من بره، إن شاء الله هفرجكم عليه وهنستعرض إمكانياته. هو طبعا أنا فتحته قبل كده، مش هينفع إن أنا أفتحه من الكرتون، لأن ده مش فتح كرتونة ولا حاجة، لكن هقول لكم على اللي فيه كله. يعتبر هو الجهاز نفسه والشاحن بتاعه اللي هو بالشكل دوت زي ما انتم شايفين. طبعا الحاجات اللي هي بتبقى جايه من بره بتبقى جايه الفيشه بتاعتها ثلاثيه. تمام. ده الشاحن بتاعه اهوت، مكتوب عليه لينوفو اهوت الاصلي بتاعه. تمام. دي الحاجه بالنسبه للحاجه اللي هي الموجوده معايا يعني. بالنسبه لللاب يا جماعه، ده اصدار اي 7. اللينوفو ده الاول اسمه ايديا باد اي 30 15 اي كي بي. ده اللي هو الايه الاصدار بتاعه، اللي هو الاسم بتاع الجهاز نفسه. تمام. الجهاز ده بيجي ده اي 7 طبعا، بيجي باصدارات 4 جيجا رامات و6 جيجا رامات و8 جيجا رامات. الجهاز اللي معانا دوت ده اللي هو الاصدار ال 8 جيجا. الجهاز لو لاحظنا بس يعني هستعرضه معاكم من بره كده الاول، من قبل ما نفتحه. اللي من بره بلاستيك، تمام، وما بيبصمش يا جماعه قوي، يعني البصمه ما بتبانش فيه لو انت ايديك بتعلم فيه، يعني ما بيبانش قوي، يعني ما بيسيبش بصمات واضحه. هو والخلف، هو والظهر يعني زي بعض بالظبط. الميزه اللي انا بعتبرها ميزه كبيره طبعا في الجهاز دوت، ان البطاريه بتاعته مدمجه فيه، يعني مش بتتشال ولا بتتحط. ودي طبعا ميزه كبيره لانها مرتبطه بعمر الجهاز نفسه. تمام. نبدا بقى نشوف الجهاز من بره كده. اول حاجه بنشوف من الجنب كده، اول جنب منه ده المفروض ان ده قفل. ده قفل تقدر تقفله مع الترابيزه اللي انت حاطط عليه اللاب يعني. وده مدخل اللي هو السي دي روم او الدي في دي بتاعنا ده. تمام. مفيش حاجه تانية هنا في الجنب ده خالص. دي الواجهه بتاعه اللاب. بعد كده تاني حاجه في الجنب التاني بنقابل الريدر بتاع كارت الميموري اللي هو ده. بعد كده منفذ 3.5 مللي اللي هو الخاص بالسماعات الرأس، المدمج بيها برضو الميكروفون لو انت بتسجل بميكروفون. بيجي هنا معانا اتنين مدخل يو اس بي، مدخلين اتنين فقط، يعني مش اكتر من كده يعني. الى جانب طبعا المدخل اللي هو الاتش دي. ده مدخل الاتش دي. هنا طبعا الكارت اللي مدخل لان لو انت بتوصل لان. وهنا مدخل الشحن بتاعه، ده المدخل ده بتاع الشحن بتاعه. بس هو ده اللي يعني يعتبر الجهاز اهوت من كل النواحي. ده الجنب بتاعه اللي احنا لسه شايفينه. تمام اهوت عشان الناس تشوفه كويس. بنبدأ بقى نفتح لو جينا نفتح الجهاز ان شاء الله. اول حاجة بنفتحه كده بنلاقي فيه طبعا جهاز جديد خالص يا جماعة. دي اللي هي الحافظة بتاعت الكيبورد. تمام. دي لو لاحظنا حاجة ميزة برضو هتلاقي عندك الاستيكرات. ما ننساش الاستيكرات بتاعت الجهاز. مكتوب هنا وات كور اي 7، انتل كور اي 7. تمام. وده الاستيكر بتاع كارت الشاشة بتاعه. دي الكيبورد اهوت من قريب خالص، جديد خالص اهوت يا جماعة، ما فيهوش اي حاجة. الميزة التانية اللي هنلاقيها بقى، هنلاقي فيه حاجة حلوة قوي، ان انت تقدر تنزل الشاشة، تفرد اللابتوب تماما بالعرض كده زي ما انتم شايفين كده، مفروض خالص كله على بعضه. نبدأ نفتح اللاب كده ونشوف امكانياته او نشوف مواصفاته من جوه. طبعا اول واجهة له طبعا اللي هو اللينوفو. هوريكم طبعا الجهاز من جوه، مواصفات هوريها لكم، اللي هي مواصفات الجهاز من جوه من الويندوز نفسه. وعليه ويندوز 10. كده الجهاز فتح معانا اهوت يا جماعه. طبعا زي ما انتم شايفين الماوس هنا في الحته دي اهيت. هنا برضو الكليك يمين والكليك شمال يعتبر مش باينه، مش ظاهره قدامنا كزرار مستقل، ولكن هي موجوده هنا اهي. يعني هنا الكليك يمين وهنا الكليك شمال.
نفتح بس الجهاز. زي ما قلت لكم هو اشتغل، يعني شغلته قبل كده، فتحته قبل كده. جهاز قدام حضراتكم اهوت يا جماعه. نبدا بس افتح لكم الخصائص بتاعه الجهاز علشان نشوف امكانياته ومواصفاته من جوه. طبعا نسخه اصليه، طبعا جهاز جاي من بره جاهز، عليه حتى نسخه الانتي فيروس بتاعته. نعمل بروبرتس كده عليه ونشوف. وطبعا لسه بيفتح يعني، معلش اهوت يا شباب. زي ما انتم شايفين اول حاجه بتبان قدامنا انه ويندوز 10 اهوت، ويندوز 10. بعد كده بيبان تحتيه بقى البروسيسور اي 7 ال 1.8 جيجا، يعني ال 2 جيجا. يعني هو يعني هو البروسيسور طاقته من 1.8 الى 2 جيجا هرتز. الميموري، الرامات اللي هي الذاكره العشوائيه 8 جيجا رام زي ما انتم شايفين. يوزابل اللي هو المتاح استخدامه 87 من 100 جيجا منه. طبعا نظام التشغيل نظام ال 64 بت، ونسخه الويندوز الاصليه زي ما انتم شايفين اللي جايه معاه. ده كان الجهاز بتاعنا النهارده يا جماعه. ان شاء الله انا لسه هو ما فيهوش اي حاجه خالص، ما نزلتش عليه اي حاجه اهوت. قلتلكوش طبعا الجهاز 1 تيرا بايت. هو طبعا بيجي ببارتيشن واحد عليه السيستم وعليه الداتا وكل حاجه. واضح قدامكم اهوت ان هو 1 تيرا بايت او 1000 جيجا بايت، دي الذاكره بتاعه الجهاز. وده الفيديو بتاع النهارده، اتمنى ان هو يكون عجبكم، والمراجعه بتاع النهارده تكون عجبتكم ان شاء الله. اول ما نسيت اقول لكم ان السعر بتاع الجهاز ده في مصر هنا على موقع سوق دوت كوم ب 8400 جنيه. ده بالنسبه للسعر بتاع الجهاز في مصر. اتمنى ان الفيديو يكون عجبكم ان شاء الله، وان شاء الله نتقابل في فيديو تاني. وشكرا ليكم، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.